السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله ان شاء الله بخير. وياكم مصج مقطع جديد وان شاء الله يعجبكم فعلا. okay شباب، طبعا بالفيديوهات السابقة كتبت لكم بالتعليقات كتبون اسم حتى اسمي ال server عليه. طبعا اكثرية يعني او الاسم الاكثر، يعني انا قلت له الاسم الاكثر طبعا اختاره، لكن الاسم الاكثر يعني اجى تعليقات اللي هو Golden Craft. طبعا احب اقول شغله، طبعا شباب، طبعا ال server مو بس خاص فقط يعني فيها شباب جاي يدخلون يعني، فما اريد يعني هم هسه جاي يشتغلون. شوفوا طبعا هذا spawner مو انا لقيته، spawner هذا spawner زومبي. طبعا هذا ال spawner مو لقيته، طبعا مو من حقي يعني انا فقط اسمي ال server اسمي او اسم خاص بي. فطبعا يعني شفت تعليقات يعني جانبيه ايضا من الولد معلقين اياها، اسماء كلش حلوه، مثلا عندك عراق سبيد او هيك اسماء. المهم طبعا المشكلة انه انا البارحة صورت وجبت العيد لان الفيديو صار اكثر من 40 دقيقة وبرنامج المونتاج ما قبل. المهم فيعني جاء عيد التصوير هسه من جديد وما اعرف يعني بصراحة كلش تعبان وما ادري ضايج. المهم yep ان شاء الله احاول اسوي فيديو خرافي. okay طبعا هذا التصميم هو تصميمي، البناء هو بنائي، هذا كله بناء انا بنيته. طبعا خلينا نشوف spawner مال زومبي. هاي spawner مال زومبي، مجرد ما توقف هنا طبعا ها بالمناسبة هذني ال diamond طبعا انا لقيتهم بالتصوير وسويت بيهن يعني طورت قدامكم وجمعت level من spawner همين، لكن ما ادري يعني الفيديو صار اكثر من 40 دقيقة. احاول ان شاء الله انزل برنامج مونتاج ثاني حتى يعني بلكت احاول انه اضيف حتى لو مجرد لقطات من الفيديو. طبعا عندي فيديو صغير هم، لكن ذاك شنو ويا ما كنت جاي اسوي فد استعراض للبيت اللي بنيته وكذا. المهم طبعا بمجرد ما توقف هنا راح ي spawn الزومبي، راح تنزل جوا okay راح تلقاه هنا. طبعا انا خل hopper ات هنا دني، هو hopper اتذكر اسمه hopper. okay فراح ينزلون هنا بمجرد ما تقتلهم، okay راح يعطيك ال XP والغراض مالتهم تنزل هنا. okay يعني طبعا طريقة كلش سهلة. وطبعا الزومبي راح يفيدنا، لحم الزومبي راح يفيدنا هواي اذا لقينا قرية يبادلون بها لحم زومبي اللي راح تفيدنا هواي. مثل تشوفون طبعا عندنا كمية كلش حلوة من لحم الزومبي. okay طبعا هاي الشغلة اللي طبعا والله تعبت يعني بال spawn، صراحة كلش تعبت بيه بالبداية سويت. المهم يعني بالبداية حاولت اسوي اوتوماتيكي، لكن يعني بسبب شحة الموارد او قلة الموارد يعني ما قدرت. يعني مثلا عندي سلايم انا هسه يعني دورت عليه هواية ما لقيته. المهم فبيتي قريب من هنا، بيتي ليش سويته انا بهالجهة؟ يعني حتى قريب على ال spawner راح يكون، وهم قريب على ال spawn يعني عن الجبل مالتنا تقريبا بذيك الصفحة. بس يعني اكو جاي يسوون اكو مشاريع طبعا سووها الشباب بال server، لكن يعني ما ارد على يعني هم بعدهم ما مصورين عليها وبعدها ما كاملة تقريبا تقدرون تقولون. فيا بروح البيت وارجع لكم وراح احاول اطلع لكم لقطات للبيت اللي انا صممته. طبعا يعني قبل يعني ما كنت ناوي اصمم البيت لان ردت تدزوا تصاميم، لكن والله صراحة متضايق يعني ما اقدر اسوي شيء او غراضه ما اقدر اضمن يعني الا بيت لازم واحد يعني قبل كل شيء قبل ما ابدي باي شيء. ف okay اروح البيت وارجع لكم. okay 1 2 3. okay شباب، طبعا هسه انا حاليا البيت وراي، طبعا مقابيلي بيت رضا ما اريد اطلعه يعني ما اريد اجيب العيد هو بعد ما صور عليه يمكن. بس والله فيك حلوة انا ابغى تصوير بصور بشده. okay طبعا مثل ما تشوفون، فهذا ال dirt اللي صعدت هنا اعطيك الصورة البيت اول اخليها بالصورة مصورة وياه هذا البيت. okay طبعا والله صراحة تعبت عليه كلش كلش تعبت عليه، هو كان تصميم بسيط لكن ما كنت اتصور يطلع هيك حلو. فكتبوا لي رايكم بالتعليقات حلو البيت ولا لا. okay طبعا عبارة هنا عن غرفة هنا راح تفوت من هنا بمجرد ما تفوت من هنا. okay يعني بعدني ما مكمل يعني، بس راح اخليكم لقطات وانا كنت اشتغل بالبيت لان البيت مصور واحد يعني. okay طبعا شباب، طبعا البيت صار كلش حلو الصراحة، ما كنت متوقع التصميم راح يصير هيك كلش حلو، لكن تعبني والله العظيم كلش تعبني الصراحة. راح جمعت هذا والله ما ادري ما قصر كلش ما قصر. شوفوا بقى كم مرة قلت له جمع لي يابا، جمع لي، جمع لي، ولا خطأ ما يقول. كيف طبعا هذا ال design، او التصميم، طبعا اللي عنده اضافات يعني يحب نضيفها على البيت okay ما عندي مشكلة اضيف يعني. طبعا بالمناسبة انا اقرا كل الكومنتات، اقرا كل الكومنتات واكثر كومنتات تعجبني او يعني. احبها، مثلا اشوف بيها دعم، يعني فد حلو، فد حافز، انزلها. طبعا بيني وبينكم اريد مكان صدق، okay، حتى انظف بيها الصناديق. طبعا okay، ومنها سويت باب حتى يعني اسوي مسبح هنا او شي. المهم هاي راح تسيج هنا. طبعا ما اقدر اطلع لكم مشروع مال رضا لي بيته هناك، ما اقدر يعني اجيب العيد. okay، وبعد عندنا مشروع هناك همينه مال ولد اسد، ما اقدر اطلعه هناك همينه ورا الجبل. okay، فكتبونا شباب رايكم بالتعليقات. طبعا هالفترة شوي امتحانات وبالضيق، تعرفون بداية الاسبوع، يعني جا انزل فقط ماينكرافت لان تعرفون امتحانات. ان شاء الله عندما راح نصور كم مقطع انا والشباب، لان هم هسه حاليا تعرفون بس الجماعة يقدرون يصورون. okay، طبعا كتبون رايكم بالكومنتات بالبيت. حكيت هواية وناوي اسوي طابق ثاني، فالعدة فكرة حلوة يعني حتى اسوي، بعدين ما اعرف يعني مش مثل ما تشوفون مثلث هواي، مجرد مثلث من هنا، شلون راح اسويه ما ادري، ما ادري اعدل هاي، اسوي خلي هاي بالنص عدله، فما ادري يعني اذا اكو تصميم حلو تعديل على البيت يعني اقدر اعدل على البيت، فكتبونا التعليقات. مثل ما تشوفون طبعا انا ما مستعمل ذيك الموارد القوية، بمجرد cobblestone جمعته وخشب فقط يعني. okay، مثل ما تشوفون طبعا هذا الخشب ايات، هذا الخشب الجوزي هذا هياته، والخشب الابيض وين من هناك اللي جمعته من فوق، والخشب البرتقالي هذاك هو. okay، يعني موارد كلها موجودة هنا وماكو اي شيء، يعني ماكو اي شيء يعني فد شيء صعب بيه او يعني. فالمهم اذا عجبكم التصميم يعني وحبيت، اوه انا يمكن طلعت بيت رضا، طبعا جاي اسمع صوت هذا زعجني دمرني. اذا عجبكم التصميم وتحبون اصمم لكم، مو مشكلة، اقدر اسوي بعالم الخاص بال creative ابني لكم اياه يعني التصميم. لكني والله ما كنت متوقع ان التصميم هيك راح يكون حلو، لان انا اذكر هذا البيت بنيته قبل فترة طويلة بال survival مالتي. ف yep، احب اروح اشوفكم شغلة اللي هي سواء اخر شغلة سويناها بال server وارجع لكم من جديد. okay يا شباب، رجعتكم من جديد. ذاك بيتي طالع، بيت رضا طالع، غلس غلس. okay، طبعا رجعتكم من جديد شباب. طبعا مثل ما تعرفون انه بداية ال server يعني شحت موارد او قلة موارد، فلذلك سوينا ال anvil هنا وآلة التطوير هنا. طبعا آلة التطوير مجرد ما قتلت طبعا ذاك مشروع بعد ما كامل، بمجرد ما قتلت الابقار اعطاني جلد وكتب وما ادري شنو من القراوين. المهم سويناه. طبعا المشكلة انا طورت السيف وال pickaxe يعني قدامكم بالتصوير، لكن ما ادري يعني ما ادري حتى سويت gaming بوقتها. المهم مثل ما قلت لكم الفيديو طول 40 دقيقة، وهسه الفيديو ما راح يطول هذا هواي، لانه الصراحة بنيت انا يعني بنيت وياكم ما اقدر، يمكن راح اطلع لقطات ما ادري. المهم لحظة خليني بس جيب سليز. okay، مثل ما شفتوا طبعا بسبب شحة الموارد، طبعا الحيوانات قتلتهم كلهم بس الولد ما يدرون. okay، ابغى اصعد level حتى اطور ال axe. المهم طورت ال axe، والله خوش تطوير اعطاني، لكن المشكلة مو diamond، يعني لو diamond كان في شي صار. Okay يا شباب، طبعا قبل ما اختم يا شباب، طبعا تشوفون skin ي بدلته. طبعا skin ي طبعا هذا الولد اسمه ذو الفقار، خطيه سوى اليوم ما قصر والله، skin خرافي صمم لي تشوفون. okay، البنطلون ماله مشده. طبعا هخليكم رابط قناته بال description، بالوصف، اللي يريد مثلا يصمم له skin او هاي، فاريدكم تدعموه تروحون تفجرون قناته لايكات. okay، لان وايد خطيه ما قصر يعني والله، سوى ال skin في الشي وصور لي صوره، راح اخليكم اياها بالصوره المصغره. okay، طبعا راح تشوفوها. و yep الشباب اللي هنا وصلنا نهاية مقطعنا، اذا عجبك الفيديو طقنا ب like واشترك حتى يوصلك كل ما هو جديد. لا تنسى تخلينا رايك بالكومنتات، رايك بالكومنتات.